جايب لكم شباب غير الشكل على الامارات، خلينا نتعرف مع بعض عليهم. من وين يا اخونا؟ من سلطنة عمان. شو الاسم؟ محمد. والاصل من وين؟ ادلب. ارحب اهل ادلب، والله والنعم. والاخونا الثاني شو الاسم؟ محمد. منين يا محمد؟ سلطنة عمان. والاصل؟ درعا. حياهم حي الحوران. هي جايب لكم شباب سوريين، عيني ربي، شوفوا شوفوا طول بعرض، حلوين مرتبين، هذول مش العرض، بس عم نشوف الكنادير شو حلوين يا شباب. لكم شاب جديد، اول شيء نتعرف عليه مع بعض. شو الاسم؟ بشار عبد الله المقبالي. ارحب. سلطنة عمان. ارحب اهل سلطنة عمان. من الاصل؟ من سوريا طبعا. من وين من سوريا؟ من مصياف. ارحب بالضيعة، عيني ربك. اهلا وسهلا. شو كنت تشتغل بسوريا؟ شو بتحكي لنا عن سوريا؟ وين كنت تشتغل بسوريا؟ في ويسموها هذيك عربة المصياف يسموها؟ شو الاسم؟ والله ما عرفت بدك تتذكر. بشيء مكان لكن ما حيده بالضبط انا. يعني الوسام الذهبي. وسام الذهبي، برافو عليك. يا شباب المغتربين من الخلايجي اللي حاب ينزل على سوريا ويروح على الوسام الذهبي يتواصل محمد المقبالي. الشهر الجاي بشار المقبالي. ايوه بشار المقبالي. الشهر الجاي رايحين ان شاء الله. اهلا وسهلا بالخلايجي النازلين على سوريا، عندنا دليل سياحي. غايته سوريا.